نرجع نتعشى في امان الله. مور ما رحنا la plage وكامل. صاحبتي وشنو، ارواحي معايا، تدخلي معايا نروح نجهز، كاين حانوت. هاي تشور. شو تشور. صعب حاجة تكون عندكم صاحبتكم رايحة تشور هكا. هبلتني على بالكم، في كل دقيقة تدخلي، هبلتنا. تمشي تمشي. هي الصحبة. هي ساكته زعما حاكمه ال silence. والله غير نوري لكم، هاي داخله. حاجة intéressante نوريها لكم، الا شوية ما نوريلكمش مو الحاجة تشبك. الله يبارك، العرايس اللي راهم يجهزوا غير رواحوا لهنا. واش اسمه الحانوت؟ Le jour du bonheur، le jour du bonheur. عندهم واحد الصوالح بزاف شابين بزاف. انا وقيلا نبدا نجهز. عافاكم كي تدخلوا لهاد الحانوت ça vous donne envie de vous marier. انا فعلا حنشوف، سمحي لي اختي. ياسمين، كاين L normalement، هذا M XL. شحال شابة هادي، واو، oh. En plus, c'est pas cher, hein. C'est 3000 dinars, c'est rien. Oh. كاين تسعة 3 valises والراجل ما داش وما داش. شكون هادي ماما مسكينة اللي ما عندهاش الزهر؟ مسكينه، قالت لك وجدت الفاليزات، تسعة فاليزات في الاخر، مسكينه. اوه عليا مسكينة، عادي بزاف شابة. oh là là، j'adore، oh là là، en plus واحد la qualité، شوف شوف، trop واو. شوفوا هادو شحال cute، شوفوا هادو شحال cute، أوه. ياسمين. La qualité بزاف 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 شابه، sincèrement بزاف شابه la qualité، واو. ماشي هادوك تاع اللي تحسوهم شغل الموس هادو حرير. والله ماشي راني ندير publicité، صح. علاش مساكن كاين بنات اللي يجهزوا. بحال كاين تسعة 3 valises والراجل ما داش وما داش. شكون هادي ماما مسكينة اللي ما عندهاش الزهر؟ مسكينه، قالت لك وجدت الفاليزات، تسعة فاليزات في الاخر، مسكينه. اوه عليا مسكينه، عادي بزاف شابه. oh là là، j'adore، oh là là، en plus واحد la qualité، شوف شوف، trop واو. شوفوا هادو شحال cute، شوفوا هادو شحال cute، أوه. ياسمين. La qualité بزاف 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 شابه، sincèrement بزاف شابه la qualité، واو. ماشي هادوك تاع اللي تحسوهم شغل الموس هادو حرير. والله ماشي راني ندير publicité، صح. علاش مساكن كاين بنات اللي يجهزوا.